ما متاكدش انا واش عطاوها لينا 2028 ولا لا، mais الا كانوا عطاوها لينا، شوفوا شي قمقوم خارج بكعب الغزال، هز داك الطبسيل ضربو. راه المخزن هو اللي عارف اش غادي يدير، فهمتي؟ المخزن راه عارف خدمته، عارف. قريب الفاس داكشي اللي وقع للطلبة من طرف السينيغاليين. صباح الخير، نتمنى تكونوا بخير. شوف، نعست مزيان، كان مازال ما شبعتش نعس. وصلني des vidéos على داكشي اللي بارطاجيت معكم البارح ديال فاس، في شي village قريب الفاس، داكشي اللي وقع للطلبة من طرف السينيغاليين. ما بغيتش نزرب نبارطاجي داكشي البارح، فاش وصلني تنتاكد واش بصح. الناس قالوا لي بصح. وداك الخبر ديال الوفاة رجل الامن وقيلا اللي كان في ال terrain، بزاف صيفطوا البارح علاش ما دويتيش عليه وداكشي. شفتو، ولكن ما بغيتش ندوي عليه حتى نتاكد واش داكشي بصح. ماشي اي حاجة كتوصلنا خصنا نخرجوا كنهضروا عليها. تتاكد واش الخبر بصح كاين ولا لا. راه ماشي انت تصيدتي تصيدني معاك حتى انا. وفي الاخر هذا الصباح هذا confirma بلي داكشي كذوب ديال داك السيد اللي مات، اللي ما ماتش. mais هادشي ديال اللي وقع فاس، الا كان بصح، انا نبارطاجي لكم واحد من les vidéos. وصلوني ثلاثه، نبارطاجي لكم اي واحد. الا كان هادشي بصح، راه حنا اللي درناها لريوسنا بالرجوله، حنان بزاف. donc الا كان هادشي اللي وقع في فاس، في هاد المناطق ديال فاس، في هاد الفيديو اللي بارطاجي لكم، الا كان بصح، راه المخزن هو اللي عارف اش غادي يدير، فهمتي؟ المخزن راه عارف خدمته، عارف شنو خاص يدير. اللي كنتفاجئ ليه انا هو على فاش وصلوني les vidéos بقيت كنقلب باش نتاكد لا نصدق بارطاجي شي حاجة ما هياش. وانت دابا بارطاجيت معكم، نتمنى تشوفوا واش هادشي شنو كاين. كنتفاجئ ان زعما les pages الكبار اللي انا كان زعما كنمشي نثيق في المصدر ديالهم، حتى حد ما بارطاجي شي لعيبه، la presse، الصحافه، حتى حد ما بارطاجي، ما دواش على هادشي. donc هذا فين كيطيحوا الشكوك. والا كان بصح، راه المخزن هو اللي عارف شنو غادي يدير. وانتي عطي قيمة لراسك. هاد المرة فاش يجي عندك شي حد وصاحبي، ما تسوقش ليه، راه السائح ولا شي واحد جا عندك لبلادك، حيت بلادك واعرة وكنت انت واعر، ماشي تطيح بقيمتك. واه جيتي عندنا، واو c'est Morocco، c'est ديما مغرب. وهذا كاع يقولها، اقولها انت، احنا نقولوها، احنا اللي خصنا نوصلوها للعالم. donc عطي قيمة لراسك. المهم، اخر story غنديرها على هذا الموضوع هذا ونسدو. Coupe d'Afrique 2028 على ما سمعت راه تعطى للمغرب ان شاء الله، وهذه تعطينا درس. Coupe d'Afrique الجايه، شوفوا شي قمقوم خارج بكعب الغزال، هز داك الطبسيل ضربوا به. هو هو المغربي هز داك الطبسيل صرفقوا به. اتاي، هز داك اتاي خوي عليه. هز جلابه، هز ديك جلابه عشي دورها عليه ومرمدو في الارض. Coupe d'Afrique جاية ان شاء الله، ما متاكدش انا واش عطاوها لينا 2028 ولا لا، mais الا كانوا عطاوها لينا، عندكم ما بقى 2028 دغيا. كاس العالم غيوصل معاه غيسالي، فهمتي؟ 27 تا 28 دغيا حنا فيها، ما يصحابش لك بعيده.